اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ورد في نهج البلاغة أن أمير المؤمنين عليه السلام كتب إلى الحارث الهمداني في كتابه العظيم قائلا له: ولا تتمنى الموت إلا بشرط وثيق. قبل هذه الكلمات الإمام صلوات الله عليه يقول للحارث الهمداني: وأكثر ذكر الموت وما بعد الموت. وبينت هذه العبارة. من بعد ذلك يقول له: ولا تتمنى الموت إلا بشرط وثيق. شنو الشرط الوثيق؟ الشرط الوثيق كناية عن الأعمال الصالحة، كناية عن الأعمال الصالحة. طبعا الإنسان يكون يستعد ويتهيأ كما أسلفت في الحلقة السابقة إلى الموت. يعني الإنسان مو مجرد لفظ يريد يموت أو يقول خلي أموت أنا مرتب وضعي، أبدا. هذا اللفظ ما يكفي أبدا، وإنما التهيؤ والاستعداد التام للموت. ولذلك قال الإمام صلوات الله عليه: ولا تتمنى الموت إلا بشرط وثيق، كناية عن الأعمال الصالحة. شارح المعتزلي لما يمر يقول هذه الكلمة شريفة عظيمة القدر. أن الإمام صلوات الله عليه يقول: كل واحد ما يتمنى الموت إلا وهو واثق من أعماله الصالحة بأنه ستنقذه من النار، وكون هاي الأعمال تدخله إلى الجنة. يعني يكون واثق هذا الإنسان من أن يدخل بأعماله الصالحة إلى الجنة، وأن يبتعد عن النار بأعماله الصالحة. ولذلك قال الإمام صلوات الله عليه: ولا تتمنى الموت إلا بشرط وثيق، كناية عن الأعمال الصالحة، الاستعداد والتهيؤ للقاء الله تعالى. يكون الإنسان يسوى أعمال بر من كفارات الذنوب العظام إغاثة الملهوف والتنفيس عن المكروب. إذن الشرط الوثيق الأعمال الصالحة. الإنسان الذي يزرع هنا يحصد هنا، يعني ما يقدمه هنا يقدم عليه هناك. يا زارع الخير تحصد بعده ثمرا، يا زارع الشر مأفوكا بلا وهن. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. نعم، فالإنسان يقدم على ما قدم. الإمام صلوات الله عليه عندما يقول: ولا تتمنى الموت إلا بشرط وثيق، بشرط أنك واثق من أعمالك الصالحة. ولذلك القرآن الكريم أيضا يقول لليهود كما يقول شارح المعتزلي: فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا تتمنى الموت إلا بشرط وثيق. لا تنسوا الإعجاب بالصفحة والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. المرجع الإلكتروني للمعلوماتية، طريقك نحو المعرفة.